يمنا. استريح حبيبي، استريح عمري يا ابني فرك يسرى الحسن ما فوق. ابو جاسم تفضل حبيبي. يا ابني فرك يسرى الحسن ما فوق، يا منايا ويصيح بصوت وحش الدار يمنا. اي ويصيح بصوت وحش الدار. الله يساعدك يا الفاقد ام عزيزه عليك. يمه يا يمه ويصيح بصوت وحش الدار يمنه. يمه ايش بعد غير الحزن والنوح يمنه يمنه يمنه. يمه انوح وما ترد جواب لي، انوح وما ترد جواب يا بلي. يمه انا الحسن وحسين هذا وياي، بدمعتك يمه انا الحسن وحسين هذا وياي، اقعد وشوف ولدك يا بعد ولدك. يمه انا الحسن وحسين هذا وياي، اقعد وشوف ولدك يا بعد ولدك، منك ما شبعنا وداع يم حسين، لو ولادك قعد وسولف بهمك، صدق يا حبيبه قالوا للضلع ما ذيك على موجود يما ايش عجب ما ضمك، على موجود يما ايش عجب ما ضمك. يا ابناي وحق مني بتراب وماي، يا ابناي بشر وعجاز رب الكون، يا ابناي اسمع الزهراء تقله تقله يا محسن شو نفس ما بيك، يا ابناي يما يا محسن شو نفس ما بيك ما بيك ما بيك. يما يا ابناي يما مو وقتك بعد هالغاضرية، مو وقتك بعد هالغاضرية، وبعد اخذك الوداع. اي على ونتك ولا فدوى اروح لك، بعد اخذك الوداع. زينب ويا امها، انا زينب، انا زينب يا يما الخاطر رباي، انا زينب يا يما الخاطر رباي، اقعد وياي خل البس دلالي دلالي، اجيتك بس نفس ما لابسه خيال، نفس ما لابسه خيال، يما خاف عيونهم تلزم خيالي، تلزم خيالي. وبعد تقلها اشتهى تخفى على صدرك يم الحسين، وشمن بالضلع لما تقعدين يما. افز بالليل ما القاك وياي، وعلي مو يمي يفتر على المساكين، ما القاك وياي. وبعد يما قلت لحسين هسه اجيبها وياي، شقولا يما ذار الدلة لحسين. الحسين طلبوا هالابيات وخادم البارحه قريت اقرا لكم اياها اليوم. وخادم الحسن وحسين بفراقك ينشدون، وين امنا؟ الحسن وحسين بفراقك ينشدون، واحد حامل الثاني، واحد يشكل الثاني وينوحون، يقول له للحسين، يقول له يا حيدر يا ابويا هم ترد امنا ينادون بعد، امنا بعد هم ترد. اي لما طلع امير المؤمنين يزور الزهراء كالعاده بالليل، ويلتفت واذا بزينب وراه تمشي زينب وراه، ايش قالها؟ قالها ها يا زينب، ها يا ابويا ايش جابك؟ وليش نقعت بالدموع ثيابك؟ ادري مفقوده بعز احبابك يا ابويا يا ابويا. وبعد اخذك الوداع اخر. دخلنا مصاب زينب، ادري بك ما تهيأ، ادري بها دمعتك موجوده على زينب. عندما رجعت من ركب السبايا، ترك رقية في خربة الشام بعد 40 ليلة ولم ترى أخاها العباس، فدخلت عن طريق المشرعة، فكأني بأبي الفضل العباس استيقظ وقام. إيش قال لزينب؟ الحمد لله على السلامة بنت أبوي. يا بنت أبوي، يا بنت أبوي، الحمد لله على السلامة بنت أبوي. ها حبيبة قلب زينب هاي وين؟ وبعد شقلها 39 يوم انشد عليك خويا، او لا شريفة الطامري حد خبر زين. اش كثر عنك دورت زينب، اش كثر عنك دورت، اتوقع شلون هيك اركض بالطفوف بلا يدين. انشد الراحة ووجهوا عنك وصيح، يا ابويكم شاف طولي مسلمين، يا هو شايف الورود مقبعات، او علي لسا اخويا ما غمضت لعين. ايش يقلها بعد؟ اي ملا ونتك ريده. يقولها انا ما عفتك ترى عفتيني ليش؟ ايش قالت له؟ ايش قالت له؟ قالت له كنت غايبه وهسه لفيتك. خويا واربعين لي انا فارق يدك. أنا حسبالي عدل وأنا اعتنيتك، أشوف اللحد يا ابن أمي لقيتك. إيش يقلها؟ يقلها أنا ما عفتك ترى عفتيني ليش؟ يجاوبها أم عون مو أنا أدري بي قلبك حنين. زينب عليك الخوية ايش سمعاك خويا، بس لا ناشدة وعباس وين؟ زينب عليك الخوية ايش سمعاك خويا، بس لا ناشدة وعباس وين؟ رحت اجيب الماي وارجع. رحت ليش خويا؟ رحت اجيب الماي وارجع. رحت ليش؟ بالله هسه ايش راح اقول لام البنين؟ والله هسه ايش راح اقول لام البنين؟ تقول له اضطريت بصفنة الموحشة وعالبايا. نقرأ البيت واسألكم الدعاء إن شاء الله. طلبوا الأخوة لقضاء حوائجكم إن شاء الله. طريت بصفنة الموحشة وعالبال. أبو فاضل طريت ومثل طرت الفجر عباس. طريت أنا بدونك كم درب بالليل خويا أنا بدون. أنا الهمي كبر.